يقول لك اوكي. Shall we? Yes. Yeah, we're ready. Are you recording? Yeah, I'm recording and I want to know what happened on that specific day. What? No. Are you going to say? Okay. Then sit down. Yeah. What? Then now I want to know exactly what happened specifically on that day, not after that. 17 بالنهار 17 برك. 17 فير 11 انا جتني تعليمات باش نمشي نمنع المنتصبين هذوكم من المكان الموجود وين شارع رئيسي تاع شارع الحبيب بورقيبه في بلديه سيدي بوزيد قدام جامع الرحمه وين مركز ولايه سيدي بوزيد. يعني الموجودين الباعه الموجودين هذوكم غير مرخص في وجودهم في المكان هذاك، لانه من الاصل يلزم يكونوا في السوق الاسبوعيه. انا كي مشيت باش نمنعهم فما مجموعه هربت وقت اللي شفت كرهبه البلديه والبعزيزي رفض باش يمشي. كي احنا جينا باش نحجزوله بدا يصيح ويعيط ويحتج، يقول كان جيت انا نعطي رقم قلتوني وسيبوني وسايبين ربي وعبديني احتجاج. وقت اللي انا حجزت له الميزان الصندوق الغله حوالي فيه 10 كيلو انجاس جبدني من زي النظامي. انا كنت نحمل كتفيات موجود فيهم الجراد يعني الرتبه، وكنت فيهم موجود سامبول في الشيره اللي صار من زي النظامي التونسي. خفت انا وخليت له البسكوله، خليت له الصندوق جبده من ايدي، خفت مالي الا مراه عينيه زغلت بالدموع، وعلى اساس باش نخلوه يهز هذاك ورجعنا باش نهز واحد اخر انا وزميلي، خاطر انا وواحد بركه رفضوا. كي جينا باش نهزولو الصندوق الاخر الزميل قال لي لا خلي ما نهزولوش الصندوق، نهزولو آلة الوزن ميزان. كي زميلي انا الاقرب للكهرباء اعطاني الميزان باش نحطه في الكهرباء، جبد البعزيزي الميزان بقوه من ايدي تجرحت في صبعي في ايديا اليسار اليمين. خليت كل شيء، عيطت وخليت ورجعت للكهرباء نطلب في التعزيز. جست وقت اللي مشى هو على اساس متجه في شركه الولايه، احنا تبعناه وقعدنا في الشارع الاخرى من الشارع نستنوا في التعزيز. وقت اللي جينا وقت قبل لا يجينا التعزيز احنا في الكهرباء انا وزميلي جانا مواطن قال لي قالوا ضربتيه بكف، قلت له يصير منه مراته تضرب رجل، قال لي لا ما يصيرش، فما بحذاه مجموعه تاع ناس. وقت اللي جاء التعزيز مشينا احنا باش نهزولو غادي السلعه، رئيس المركز تاع الشرطه بلديه رفض باش نهزولو في الموقع ذاك لانه نزيدو نقلبوا على ارواحنا الراي العام. قلنا تلحقوا للمركز الشرطه بلديه. وقت اللي لحقنا احنا بالطبيعه احنا بالكهرباء وصلنا قبله، هو جا بعد. انا رفضت باش ندخل المركز، رفضت باش نعمل محضر تصدي، رفضت باش نشكي بيه، رفضت نقدم فيه شكايه لانه اعتدى علي على موظف على يعني على هيبه الدوله اللي موجوده في النظام في زي النظامي. وقلت له لا لاني كنت في حاله غش يعني غضب قسوه. بقيت نستنى في الكهرباء، جاء هو البعزيزي حجزوا له زملاء بعض الغلال مش الكل، مش شريولو الكل. دخل هو المركز حسب تصريحات رئيس المركز، قال راهو كيما العاده يصيح ويعيط قاصديني كان انا وكان جيت نعطي رقم قلتوني مسيبين في ربي وعطيني، يعني احتجاج عادي، احتجاج بالقوي. اما مش لا قال ضربوني لا قال اعتدوا عليا لا حتى شيء. احنا حجزنا له هزينا له يعني السلعه، انا مشيت هزيت السلعه الغله زوج سنادق انجاز وزوج سنادق تفاح حوالي 3 ولا 4 كيلو بنان، هزيناه المركز صم والبكم وخدينا وصل ايداع لانه حسب ما يمليه القانون، لانه كي تبدا خضره ولا غله ولا حاجه تهزها المراكز فيها لا ريستوران. بالنسبه لآلة الوزن اخذيتها وهزيتها المستودع البلديه، امنتها غادي وخديت وصل حجز ورجعت البلديه، بدلت زي ولبست سيفي وخرجت روحت.
مع بعد ما صار شوي كلمني زميلي بالتليفون قال لي ايجي راه قال لك رئيس البلديه ولا كتب عام ايجي باش نعملوا يعني باش ناخذوا اقوالك لانه الراجل اللي حجزنا له حرق روحه قدام الولايه صدقتوش قلت يكذب خاطر ما جيش على بالي احنا نعملوا في اكثر من هكاكا ما تصورتش كان جيت تصورت راني كان جيت تصورت روحي هكاكا راني دخلت يعني ما خدمتش من اصله راني خديت كونجي راني تصرفت باش نحمل روحي ذنب انا ما ارتكبتوش باش ندخل الحبس نتحمل وزر اخطاء النظام كامل ما تصورتهاش. رجعت البلديه خديت عملت تقرير وخرجت روحت لدار في بوزيان.